الراجل العمى دق على جارتهم الباب وهي كدوز السبطه. قالت له شكون؟ قالها غير عمر جاركم العمى. قالت له شنو بغيتي؟ قال لها راه جبت لكم واحد الشهيوه هديه. سمعت جارهم العمى فتحت الباب بلا ما تلبس حوايجها. قالت له هاد الهدية هادي بمناسبة اش؟ قالها بمناسبة راه نجحت العملية وليت كنشوف. واحد صاحبنا رجع لدارهم بالليل سكران KO، بغى يمشي يدخل الطواليت، كيحل الباب كيشعل الضو، كيسد كيطفى، كيحل كيشعل. المهم مرض، المهم شاف عيا بال ومشى بحال تينعس. في الصباح فاق ويتلاقى مو، قال لها ودي راه البارح كندخل الطواليت كنحل الباب كيشعل الضو كنسد كنطفى. قال لها راه مرضت. قلت له انت ولد الحرام اللي بلتي في الثلاجة. هاد واحد جوج عيالات مشاو يسولوا واحد الفقيه. الاولى قالت للفقيه، قالت له سي الفقيه، قالت له انا راجلي كنجيبو له بيدي، واش ندوش ولا نغسل غير يدي؟ قالها الفقيه، قالها الدين يسر، غسلي غير يديك بركة. هو يسول الثانية قالها انت شنو السؤال ديالك؟ قالت له صافي راني عرفت الجواب، غير نتمضمض وصافي. هذا واحد صاحبنا صونا على البوليس البومبيه، قال لهم قدامي واحد القصيدة خايبة، قال لهم الكيران مقلوبين، الطوموبيلات والطاكسيات شي داخل في شي، قال لهم وبنادم ما كاينش وقيلا كلشي مات. ايوا عطاهم l'adresse من وصلوا لقاوه سكران وجالس في la ferraille. هادي واحد خيتي كتمشى هي وراجلها وهي تشوف واحد العمى غادي هو مرتو، وهي تقول لراجلها وها انت عمى وعنده مراتو شمرطيطه. قال لها زيدي زيدي انا بعينيا وتحشات لي. هذا واحد الراجل كيوصي ولدو، قال له شوف ولدي النساء بحال الفواكه، فيهم التفاح، فيهم الاجاص، فيهم الموز، فيهم المشماش، فيهم الاناناس. قال له غير انت خصك تعرف الفاكهة اللي بغيتي. قال له انت با اختاريتي الفاكهة اللي بغيتي؟ قال له وليدي حنا في ايامنا كانت غير البصله. هذا واحد الراجل ولدت له مرته واحد البنية شمرطيطه، ومرت خوه ولدت واحد الولد كحل خايب. مشى جاب ولد خوه قال لمرته رضعيه باش تحرم عليه من دابا. هادي واحد الاستاذة شمرطيطه دخلت للقسم ولابسه واحد اللبسه وسطرها مفتوح، وضربوا واحد السلسلة وديك السلسلة معلقه فيها واحد الطيارة. واحد التلميذ بقى داير فيها حل فمو. قلت له مالك واش عجبتك الطيارة؟ قال لا لا عجبني المطار. هذا واحد الراجل مشى يشري ستيامات لمرتو، وصل عند مول ستيامات ويقول له مول ستيامات واش شفيفيحات ولا مقيسات ولا بتيتيخات؟ داك الراجل حنا راسو قال له يا ودي فليفلات مقليين. هذا واحد صاحبنا بغى يتزوج، مشى قالها لباه، قال له با راه بغيت نتزوج وراني بغيت ناخذ حنان اللي فوق منا. قال له لا لا وليدي راه كنعرف امها يقدر تكون اختك. قال له سعاد اللي تحت منا؟ قال له حتى هي راه كنعرف امها يقدر حتى هي تكون اختك. قال له مريم اللي ساكنة en face قدامنا؟ قال له حتى هي كنعرف امها راه قدرت تكون حتى هي اختك. تعصب مشى قالها لمو، قالت له شوف وليدي خذ اللي بغيتي اصلا هو ماشي بواك. هذا واحد العسكري حط رجلو فوق قنبوله، عرف راسو مشى فيها ويجبد التليفون عيط لمراتو، قال لها المسامحة راني فوق مينا. قالت له بالزعط انا راه فوق مني بوشعيب. قال لها مينا راها قنبوله. قالت له كون شفتي بوشعيب راه مدفع. واحد المحشش كيشك في مراتو، قال ضروري خصني نراقبها، شنو ندير ما شنو ندير. مشات تحت الناموسيه وبقى سامر. ها المرا ديالو جابت صاحبها طلعتها فوق الناموسيه، جالسة هي وصاحبها وهو يقول لها صاحبها قولي لي شكون اللي كتبغي بزاف انا ولا راجلك؟ هي تقول له بصراحة كنبغي راجلي. راجلها تحت الناموسيه بقى تيبكي وتيقول ظلمتها.